شباب شوف، اول ما طبيت له السطح اجى حط على ايدي. على العموم مو موضوعنا شباب. شوفوا لنا هذا الطير صدناه بالجرة البارحة. انا قلت للمتابعين اللي يريده خليه يجي ياخذه، ما حد اجى اخذه. الظاهر نوعيته مو زينه. على العموم تحبون نبقيه ويا هذا الطير او نطيه او نطيره؟ هو بقيته بالسطح مفتوح طاب للقفص ونايم واليوم هم موجود بعده بالمكان. لا تريدون نبقيه خلونا اشتراك.